في كلش، مازالوا الصوار تشوف. This is 50,000، 50,000. باني يعني حاجة كبيرة l'équipe. باش نحشيها له، باش نمدلو 10,000 ونحي له 100,000. زعما فايق لي، والله غاضني، هي من جهة تغيرني غير راهو مخطوف. لا لا، ها مشو مخطوف او حاشم، يا راهو يحشم يا l'équipe، ما يحبش يحكي يا l'équipe. والله غاضني. لا حرام حرام يا ودي، ايش من حرام وعندهم الصور؟ يعيش في ايطاليا، يعيش في الجزائر l'équipe، باش تنقص مني 100,000؟ 100,000 هذه عندهم غادي ما تشري لهمش حتى cornet، حرام. اسمعوا، درك نجرب نحي له 100,000 في l'équipe، الى فاق بها فاق، الى ما فاقش نردها له، ما تخافوش. فهمني؟ شوف، this is 50,000، هزها تشوف، حطها في جيبك. جيبك وينو جيبك؟ حطها لهنا، حطها هنا. 50,000، say 50,000. 50,000. يعطيك الصحة. 20 mille هذه، ذي 20 mille، ذي 100,000. 100,000 it's nothing، it's sweet، ما فيها والو. 10,000 و look، 10,000 أكثر منها. look look، 10,000 ثقيلة. جرب شو تهزها في ايدك. يا حنا، حطها في جيبك. صحيت، انت هز 10,000 وانا نهز 100,000. مريقلة، هاحك شد، مريقلة. ولد عمي الازرق، الله يحفظك ان شاء الله ويحفظ ايطاليا، وتحيا ايطاليا. C'est important. هو ولا يحكي لي، والله باقي لا فاق لي وحط Google traduction. الله اكبر، حط Google traduction وربي كبير، حط Google traduction وربي كبير. Sei un impostore. أنت محتال. فاق بي. احكم بارك 100,000 تاعك، يزيك بلا شر. رد لي 10,000 تي يا خويا، رد لي 10. جيت باش نحشيها ليه. انت تزيري، انت قاعد انت فيك مازالت فيك العروق تاع الجزائر. الجزيري يبقى جزيري l'équipe، ان شاء الله حتى يولد بين الهنوده يولد في فالهالا l'équipe، يبقى جزيري. تحشيها لوش في حتى في 1000 فرنك. روح تقود، هذه نزها من بعد نشيخ بها، هذه اكثر من اللي عندك. okay no، وتو نمشي حتى انا لبيك عمي مراد ونز من عنده 100,000 وكيما اللي مدها لك انت قبيله. والله قبيله جا عمي l'équipe، مد ليه ياسر، مد لي 2 ملايين. ذكي ومش ذكي l'équipe، راهو الجزائرية l'équipe، jamais تحشيها له. اسمع اسمع، نسقسيك درك سؤال. Parlando okay no، say متابعين، say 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 say، parlo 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 يا اخي بالايطالي normal، parlo parlo متابعين، parlo. وزر لي لا نضربك. Parlo parlo. Okay. دير الولد عمك كيماك، راه في déjà تعارك لي واش قاعد يترجم l'équipe. نحكي معاه كلمه كلمتين يجبد يترجم لي. انا قبيله قبل ال live ما كانش، قبل ما نفتح ال live واش كان يدير l'équipe؟ كيف نحكي معاه شوي يطرشق لي parlando، يحكي ياسر بالايطاليه وما يترجم ليش. نقول له ترجم لي ما يحبش. دركي كي ولد في ال live ولا لعبها محترم ويقدر. لم افهم يا ودي، انت لم Ho تفهم. capito. انت حياتك كلها تفهم. Vaffanculo. ايه، باش تعاودها هذه، سمعتوه وش قال؟ باش تعاودها، بالك بلي راك سبيتيني تو برك، بالك بلي سبني l'équipe. نعرف هذه بالكلب تسب فيا. قاعد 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 نحكي معاك، راه تقدرت كي قاعد قاعد قاعد. ارواح ارواح ارواح. علاش تسب فيا؟ تسب في ولد عمك، ممنوعة في ال live، ما تزهاش. حط حط كخ. علاش تسب فيا تو؟ راح تخرج لي، ماك لاعب رجل. روح تخرج لي درك نفضوها دبزة. حبيبي اروح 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 اخوي. لا ايطالي ليش تحمس شويه l'équipe، ها؟ ريح مع المتابعين لا نضربك. ريح ريح، انت معكش صاحبي، روح، ماكش ولد عمي، روح. L'équipe تو برك عرش لي، شدني منها الزح. والله عيب عليك هزة، كنت نقدرك زين، والله كنت نحبك. في ال déjà باش نسكروا live، باش نسكروا. روح تقود على روحك، باش نسكروا. صح ما تفهم ولا تهرد، باش نسكروا. L'équipe تهلوا في روحكم l'équipe، باش يضربني السيد. حكيت معاه شوية دار لي كيمك. عادش تعاود هذه، عادش تعاودها حتى بالتمسخيره. لا ايطالي لا والو حبيبي، فهمني واخزر فيا مليح ما خيب زيك. تبكيش تاع ايطاليا مقلوبهم حنين اللي يبكوا. ça y est نضحك برك. ça y est خلينا نلبس تريك ولا يقولوا لك عريان مجنون. هم يقولوا مجنون وكي يشوفوني كيمكو في جرتك الزحي تضحك عليا الغاشي. مسكين كان عايش في ايطاليا jamais شاف حاجة من قبل، جا لهنايا l'équipe الجزائر شاف العجب زوز ايام برك معايا شوفتو العجب. وقتاش تروح؟ وقتاش تروح تبدل وجهك؟ ايطاليا ما نتمسخرش معايا باش تروح اخويا سمانتين ونطلع لك. والله غير صح l'équipe غير ايامات وتشوفوني في ايطاليا. اني حرشت معاه. شوفوا l'équipe، اسمع باش نوريكم واحد اللقطة درك هو مش فاهمني واش قاعد نحكي. شوفوا عينيه كيفاش تبدا ترغرغ. ها اوكي نحكي نعرش لك ياك ظلي شبابي روح ثم خير لك. اكتبوا لي شوي كلمات بالايطاليه خوتي، خلينا نوري راه نوري الوذي. اروح اكتبوا لي كلمات بالايطاليه يا l'équipe. ليمو amico tu كيريكا وشي كريجانو تسا. اقراها انت، راح انت تفهم الايطالية. اروح بشوي l'équipe les commentaires غير بشوي. تا come stai قلتها له come stai قال لي bene. كاكا كاكا وشي هو molto molto وش معناتها l'équipe molto bene؟ سايب جا التليفون. خلينا نوريكم التليفون تاعهم l'équipe في ايطاليا. وش نوعيته التليفون هذا؟ جالاكسيانو جالاكسي. هنا في الجزائر عندنا غير الردمي. اخرج سامسونج سامسونج. ها بغلنا قدامك ما نفهمش. عندهم وقيله زي اللي عندنا السامسونجات. بصح شوفوا شكله اللي كيفاش جاي ثقيل تاع إيطاليا. جيب لي تليفون ماني ولد عمي كانو، جيب لي تليفون من ايطاليا. اوكي تجيب لي واحد تجيب لي تليفونه. فهمتها يا عاد الكلبة. انت بالحس يجي تو عمي. ربي. أنا قلت كلمة اللي كيف يفهمها غير هو، أني علمته فيها. أرواح عيب sai parlo عيبو. أنتم في إيطاليا تخرجوا عريانين عادي، نحن لا، عندنا عيب اللهنا مسلمين. تيمار l'équipe يكتبوا لي كلمات هو يفهم الإيطالية درك نوريهم له. قل له لا أصلا نقول له هذه l'équipe. هو مستحيل يحكي l'équipe. شتي كيف نفتح ال live يسكت، كي نسكر live تو اسمعوا تو في الانستغرام، اروح الانستغرام ندير لكم ستوريات تشوفوه كيفاش يحكي parlo. بصح كي نفتح live يحشم هك طبيعته. وهو اللي قال لي يفتح live l'équipe، مانيش انا، هو اللي قال لي شغل يفتح نمدهم انستغراماته، انستغرام نمد لهم، نمد لكم الانستغرام تاعو، خصوصا البنات الكل يهجموا عليا يا ضيع اعطينا الانستغرام تاعو. قل له لا سبيريتو كي غالطه، ما كانش منها الكلمة هذه يا اختي. لا سبيريتو، انت اكبر لا سبيريتو شفته في حياتي، انا مشني لا سبيريتو كيفك. اسمع دوك نعطيكم انستغرام واصبر. حل تشوف انستغراماته، حل وي زعما كسرت التليفون. حل الانستغرام تاعك، حل شويك تخزر فيا هذا يا ودي. الانستغرام ما تخزرش لهنا بالكل، تخزرش لهنا بالكل، ما تثبتش فيا انا. هيك خرطي عم بالك الخرطات ياسر راهي خايبة يا عمي. اني نقدر فيك على جال بيك برك، بيك عمي، نخاف نضربك تمشي تبكيلو. non sapevo. انا لا افهم. يا ودي طول نوصا بيكو نوصا بيكو، وين مشيت تخوت الرجال؟ l'équipe دوك نوريكم الانستغرام تاعو، روحوا ثميك احكوا معاه، سب، قولوا له واش تحبوا. اصبر لا هنا زو تليفوناتكم ما نفهمش عليهم بالكل. هاو الانستغرام تاعو l'équipe، اسمه مهدي نفسك. شلون وش عجبني فيك يا ولد عمي الباهي انك ما تتصنعش. انا واحد من الناس كان نجي لايطاليا ما عادش نقيم بالكل.